جمعت كل أساليب القتال مرة واحدة وقوفا وأرضا. مقاتلون أصبحوا نجوما عالميين في وقت قصير من احترافها. مداخيل قدرت بملايين الدولارات لفائدة بطولتها، وجذب سياحي هائل لكل حدث UFC تتم إقامته خارج الولايات المتحدة الأمريكية. كل هذه الإحصائيات جعلت ان شاء الله فكرت في المقتل ديال الاستاذ ديالي باش نمشي لمصر. هي كانت اول حاجه غندير باش نبدا زعما داري من الكومبا الاولى. علاش الحمد لله مشيت انا ودراري صحابي، ضحينا شويه، خسرنا من عندنا، خلصنا كلشي من عندنا. جاب الرباح الكومبا الاولى ان شاء الله. من ورا عيطوا لي منظمه اخرى قال لي غتلعب، واخا كان غنخلص من عندي عاوتاني خلصت من عندي مشيت. استجاب الله الكومبا الثالثه كلشي من عندنا. جربتي يعني انك تمشي على المواي تاي بنسبة 20%، ثم الكاراتي والملاكمة بنسبة تقريبا 9%، وتأتي بعد ذلك عدة رياضات أخرى منها الجيجوتسو، تشونغو، الكاجوكينبو، تيكواندو، شيدوكان، الوشو والمصارعة. ومن أجل إتمام عملية الانتقاء في مرحلتها الثانية، نظمت الجامعة الملكية المغربية لرياضة القتال الحر والمختلط الدورة الوطنية الانتقائية الأولى للحكام تحت شعار أسسمتنا نحو ممارسة رياضية سليمة، وذلك يوم الأحد 5 مارس للمجمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله. وقد عرف هذا النشاط نجاحا باهرا، بحيث الجامعة وفرت جميع الإمكانيات لإنجاحه. كما أن ومن أجل أن تمر هذه تشتغل على لجنة احتراف مستقبلا. يعني لجنة الاحتراف ربما غادي تقدم واحد الخدمة كبيرة للمقاتل، هو أن المقاتل أكيد العمل ديالو غادي يكون هو التركيز في القتال لا غير، باش يقدر أنه يتقدم وباش يقدر أنه يتطور، ما يمكنش يركز في كل شيء. لذلك فلجنة الاحتراف أو المناجر ضروري كتكون باش يقدر ذاك المقاتل يركز في القتال ديالو، كذلك يخلي اللي يشوف ليه كومبا في الاحتراف او قتال في الاحتراف. هذا الامر غادي يخليه انه يمشي يشارك دوليا، وغادي تكون عنده صله مباشره بين لجنه الاحتراف والمقاتل باش يقدر يتطور ويحقق ارباح اللي تقدر تضمن ليه المستقبل ديالو تماما من خلال الرياضه. اكيد دائما اقولها، الاحتراف ماشي هو انني يعني بالدارجه المغربيه كما كنقولوا انك تلعب من 7 عناصر أساسية، وهي عامل السن، المستوى الدراسي، المستوى التقني، مستوى التحكيم، مدى الالتزام، الكاريزما، والحضور البدني. وسوف يتم في القريب العاجل نشر نتائج هذا التقييم عبر بلاغ رسمي من طرف الجامعة. هذه المجموعة التي تم انتقاؤها سوف يتم تكوينها في القريب العاجل عبر 3 مراحل أساسية، وهي المرحلة الأولى سوف يشرف عليها الاتحاد الدولي، وسوف يتم تكوين لفائدة الذين تم انتقاؤهم الذين تم انتقاؤهم. ومن بين المحاور الأساسية في التكوين هناك تكوين نظري، هناك تكوين تطبيقي بجميع أطيافه، وهناك تكوين في مجال الكتابة أو السكرتارية.
كما تعلمون رياضة الام ام اي او رياضة القتال الحر المختلط تتطلب بالنسبة للحكم او القاضي كما كتعرفوا باسم كاتمان او المعالج، يعني تكوين خاص في مجال الاسعافات الاوليه، وهذا التكوين سوف يتم عبر اما جمعيات متخصصه او الوقايه المدنيه او الهلال الاحمر الى اخره. هناك المرحله الثانيه التي سوف يتم تكوين وطني سوف تشرف عليها اللجنه الوطنيه للتحكيم لفائده مسؤولي التحكيم داخل العصب الجهويه مع توسيع قاعده الحكام في هذا المجال. وسوف يكون التكوين هناك تكوين نظري حول قانون التحكيم، وهناك تكوين تطبيقي، وتكوين كذلك في مجال الكتابة أو السكرتارية. والمرحلة الثالثة والأخيرة وهي عبارة عن اختبار لفائدة جميع الحكام من أجل التصنيف على الأسس التالية، يعني غيكونوا حكام جهويين أو وطنيين A و B و C، وسوف يتم الاختبار عبر استمارة أسئلة يعني ذات خيارات متعددة، يعني سيستم كنديان، اختبار تطبيقي على حلبة القتال عبر مباريات وهمية، واختبار شفوي لمناقشة بعض الحالات. وفي الختام أود أن أقول أن كل هذه الأوراش وكل هذه المجالات التي تستعمل عليها الجامعة الملكية المغربية لرياضة القتال الحر المختلط هي بهدف أسمى، وهو تنظيم بطولات وطنية أو دولية من المستوى العالي، وتكوين حكام قادرين على تدبير هذه البطولات كما يجب. لماذا؟ لأن هذه المسألة هي الوحيدة القادرة على خلق ظروف المماثلة لإبراز اصلا القاعه فيها الصهد